غرق قرى تابعة لقضاء سامراء التابع لمحافظة صلاح الدين أيضا هو ضمن هذا المسلسل بسبب ارتفاع مناسيب المياه، والمواطنون يشكون الإهمال الحكومي. حتى الطيور ما سلمت من الفيضانات. شوي شباب. جاري مو شوية. التلفزيونية يا اخي ما لا مسؤول لا كل احد. تشوف حالنا، تشوف حال هاي المواطنين، البيوت غرقت راحت، الاملاك كلها راحت. طبعا هذا الماي دا تشوفوا شلون دا يمشي. الماي، سرعة الماي.